جيت اشوف المشاهد اللي بتبكي بعيني. هي جبال كسب، جبال كسب عم تحترق. وين اهل النخوة؟ بس قرب فرجيهم المناظر، صور اهل حلب، اهل النخوة، اهل حماة، اهل درعا. هي وطننا اللي عم بحترق. نحن اللي كل واحد كان فينا بده يصيف يطلع على جبال، يطلع على كسب. هذا الوطن إلنا، بدنا نرقد كلياتنا. عم تحترق سوريا، عم تحترق يا جماعة. اخواتي عم بحكي من حرقة قلبي. طلع النار، طلع الشباب تحت ما بقصروا، بس يا جماعة الحرايق بكل مكان. أنا عم بصور جزء، عم بصور جزء من اللي عم بصير. اطلع صور لهم فوق، تعال. عم بركضوا ما بقصروا، لا جماعة الأطفاء ولا إدارة الكوارث. بس يا جماعة الشيء يعني الحكي مو مثل الشوف. بسم الله، الله أكبر، الله أكبر. اخواتي هاي البلد إلنا كلياتنا بدنا نطلع. ما تم السيطرة، كلياتنا بدنا نطلع. ما تم السيطرة على الحرايق هاي، كلياتنا بدنا نطلع. هذا تراب إلنا، هاي سوريا اللي عنا.